خلاص دلوقتي بما ان انا كينج اوف سيلفيز ما ينفعش ما اخدش سيلفي صح؟ فانا هاخد سيلفي وعايز الناس كلها ايه؟ كله فوق معايا يلا يلا 3 2 1 نايس. شكرا شكرا جزيلا. بالراحه بقى ثانيه اظبط نفسي كده. دي سيلفي برضو بتاخد وقت. انا خالد محمد طه الثلث AKA برج خليفه AKA the third عشان الثلث the third 1/3 كده يعني ارقام. بكل فخر انا واحد من المتناظرين اللي كان اتكلم عنهم سلمان في الاول. من احد القابي زي ما انا قلت لكم من شويه انا ذا كينج اوف سيلفيز، واللي ما يعرفش يعني ايه السيلفي هو يكاد يكون نوع من المرض او هو حاجه غريبه شويه ان هو ايه لازم انت بتصور نفسك بالكاميرا القدامانيه عارف، بس يعني هو بنتعالج من الموضوع بس انا ايه انا اللي ماسكه في المنطقه دي دلوقتي. انا طالب هندسه كيميائيه في جامعه قطر سنه ثالثه الحمد لله. فدلوقتي ايه علاقه ان انا هتخرج السنه الجايه وهندسه وكيميكال وجع دماغ بموضوع اللي انا جاي اكلمكم عنه النهارده ده؟ موضوعي هو مفيش حد على وجه البسيطه ما فكرش فيه. بالنسبه لاهلنا هو حاجه عيب ولسه ما كبرتش على الكلام ده وعيب يا ولد. بالنسبه لينا احنا الموضوع ده عامل زي تويز ار اس. كل لما مشاكل الحياه تضغط الضغط يزيد ووجع الدماغ تلاقينا ايه رحنا هناك بقى نهيص ونلعب وايه ونفك عن دماغنا. الموضوع ده لا انتوا لو قاصدين تبوظوا السبيتش بتاعي مش هتعملوا كده. الموضوع ده يعني اللي بيبقى معاه دايما كلمه مش هنفرح بيك مش هنفرح بيكي. هو الموضوع ده هو يكاد يكون الاسطوره، هو المسبب لاكثر خناقات الشباب مع اهليهم خصوصا في سن العشرينيات اللي هو السن اللي احنا فيه دلوقتي ده. الموضوع ده لو حصل هو طبعا هيجيب لك حسد ممكن يقعدكوا في بيتك بقيه حياتك، غير انه لو حصل حضرتك بتبطل تبقى سنجل وبتشتري لها دراع تاني عشان تلعب معاك مالتي بلاير. موضوعي زي ما انتم شايفين كده عن الجواز، سقفه كبيره قوي للناس اللي عايزه الجواز والناس اللي عايزه تتجوز كلها اللي قاعدين هنا. طبعا بقى اول لما تسمع سيره الجواز فمنكم اللي هيقول ايه يا رب وعدنا بقى ومنكم اللي هيقول لا يا عم ربنا يكفينا. دول الناس المتجوزه طبعا مالناش دعوه بيهم. تمام. دلوقتي انا ايه ده في يوم من الايام كده كنت قاعد بفكر في الموضوع ده تفكير كتير، خصوصا ان ايه قربت من الامتحانات وفي ضغط وعايز ايه هفك دماغي شويه فقعد افكر بقى ودي دريمينج وبتاع لا لا لا. فبعدين ايه فالتفكير زاد فقلت لا كده مش هينفع، انا هنزل اكلم بابا وماما في الموضوع ده. ده السيناريو اللي حصل لما الشيطان وزني واتهفيت في مخي وقررت اني اروح اكلم بابا وماما في موضوع زي ده. المشهد بيكون كالتالي: انا نازل من الاوضه، ماما في محرابها الا وهو المطبخ قاعده جوه ودايما بتكون مركزه وقاعده بقى ايه. انا واخواتي اي حد من اخواتي لما بنيجي ندخل عليها المطبخ لازم بتتخض اللي هو الخض الفلكي اللي هو وتقوم جايه ايه شو اللي هو ابعت لها حد ينبهها، اكتب لها على الثلاجه يا ماما انا جاي، ابعت لها على الواتساب، اسقف، امشي على الحيط. هي لازم هتتخض اللي هو انا بالنسبه لها عفريت غريب خلفتني وبتخاف مني يعني سبحان الله. فبعدين ايه انا بعد ما دخلت احنا بسبب موضوع الخضه ده احنا عندنا في البيت جهاز انذار وانبوبه اكسجين،
اللي هو ايه، هوبا ماما اتخدت، ويت ويت ويت، دي على طول بسرعه. فدلوقتي رحت داخل عليها قلت لها صباح الخير يا ماما. صباح النور. لا سوري دي ماما. صباح النور. قلت لها ماما انا كنت بفكر في الموضوع كده بقالي كام يوم، والموضوع بقى ملعلع في دماغي كده وعايز اكلمك فيه يعني بقى. تمام. فاللي هو ولا اي تاثير. قلت لها بص يا ماما انا عاوز اتجوز. وتضحك مره واحده. حواجبها سقطت، نفسها ابتدى يعلى. انا قلت بس دي هتلف لي زي فيلم سو وتقول لي ليتس بلاي جيم، ولا السكينه دي في زوري في اي حاجه. فانا قلت لها حسيت ان ماما هيحصل مصيبه. قلت لها ماما استهدي بالله كده، انا جاي اقول لك ان انا بفكر، مش جاي اقول لك ان الفرح بكره، فبالراحه يعني. فبعدين راحت لفه راميه كل حاجه وراها ورحت لفاني. انت شايف لك شوفه؟ قلت لها بصي هو الصراحه انا مش شايف لي شوفه، هو انا يعني في كام بنت كده عاجبني وكنت عايز اوريهم لحضرتك. فبعدين انا في اللحظه دي ماما في اللحظه دي ما بيبقاش عندها حجج منطقيه اللي هو تخليني ارفض فكره الجواز او اني ما افكرش فيها دلوقتي، فتبتدي تطلع لي حجج غريبه وعجيبه في البنات دول عشان تطفشني من الموضوع. ماما تبقى عامله زي الشيف اللي داخل يحكم في مسابقه اكل. فرحت انا بقى مطلع الفيسبوك، فتحت قلت لها بص يا ماما دي فلانه الفلانيه معايا في كذا كذا كذا، وقعدت مدحت قوي في السي في بتاعها. فبعد كده رحت ماشيه ولا ايه راي حضرتك؟ بتقول لي عندها شعر. اللي هو طب ما اكيد هيكون عندها شعر، مش بريكي صوره مايكل جوردن، هي مش صالعه يعني. خلاص بلاش دي تولع، هات واحده تانية. بصي طب بصي بقى بصي، ايه راي حضرتك؟ عندها مناخير. اللي هو انا عندي مناخير، حضرتك عندك مناخير، انا مش بريكي صوره سمكه، بني ادمه زينا. فقلت لها خلاص بلاش دي كمان. بصي بقى اخر واحده بقى، دي السوبر بقى مش ممكن. رحت وريها ايه راي حضرتك؟ جميله قوي عليك، مش هتليق على خلقتك. انا الصراحه ما شفتش امي يعني بتشجع ابنها بالطريقه دي. امي اثبتت ان مثل القرد في عين امه قرد، لا غسال ولا بتاع. فبعدين قالت لي وبعدين تعالى هنا. ابتدت معايا جو محققين واللمبه اللي بتلف فوق دي. قالت لي انت عندك شقه؟ قلت لها ماما انا قاعد في الاوضه اللي فوق معاكوا دي، انا عايش فيها، اكيد ما عنديش شقه. انت عندك مهر؟ هو بصي هو بابا لسه هيديني المصروف بعد بكره، فما اظنش ان انا معايا مهر. انت خلصت جامعه؟ ما هو سبحان الله انا نازل اكلمك عشان الفاينلز كمان شهر، شفتي بقى، فاكيد ما خلصتش جامعه. طيب هتتجوز منين انت ما عندكش كل ده؟ بصي هو الصراحه يعني انا مش جاي اتجوز، انا جاي بقول لك الفكره ان انا موضوع بقى. فانا خلاص فقدت الامل من ماما وما ادتنيش كلام نافع واتريقت عليا زي ما انتم شفتوا. فقلت خلاص بقى يعني انا هروح على حد فاهمني، حد عنده نفس العقل الرجولي بتاعي، حد نفس مر تجربتي دي. اروح على مين بقى؟ الكينج بابا. بابا بيبقى قاعد في الصاله جنب المطبخ، تمام؟ الوضع كالتالي، هو قاعد دايما 24/7 على الكمبيوتر، عنده اللابتوب والموبايل الاثنين مفتوحين على الفيسبوك. ليه ما حدش يسال؟ يكتب هنا كومنت، يدخل يعمل له لايك من الموبايل، وهكذا. فانا ماشي، فانا رحت داخل عليه. طبعا بقى بعد اللي حصل مع ماما ده رحت انا داخل. تخيلوا ان هنا بابا ماشي، فصباح الخير يا والدي. فهو قاعد كده، افتح البدله عشان ماشي. فهو قاعد، راح رافع لي ايده، بوستها، راح نزل تاني زي ما هو عادي جدا. فانا اللي هو
خلاص لقيت بابا ايه قدمت فروض الولاء والطاعه، رحت قاعد بقى ايه كده منزوي اكلم بابا بقى. قلت له بابا انا كنت جاي اكلم حضرتك كده في موضوع يعني شاغلني بقى له فتره. طبعا بابا في اللحظه دي بيكون سامع كل حاجه حصلت مع ماما الناحيه الثانيه، بس ايه مدكن ولا يعرف اي حاجه، مستني يشوف هل انا جاي اقول له نفس الكلام اللي انا قلته لماما ده ونفس مستوى الثقه ولا ايه هفوت كلام. فقلت له بص حضرتك، رحت داخل كده نفخ صدري قلت له طبعا حضرتك عارف ان الشباب مننا في المرحله دي بيمر بتغيرات جسمانيه وفسيولوجيه، عنده قوه وصحه وحاجات غريبه بتحصل جوه. فانا بما اني وصلت لهذه المرحله فانا قررت قرار، انا عاوز اتجوز. ورحت واسع بسرعه ونزل هنا. انا طبعا بقى ايه متوقع لهيب نار، حاجه هتتحدف في وشي على الوقت اللي انا جاي مضيعه له ده. فبعدين ايه هو قاعد سمع اللي سمعه، وقف سوري كده، نزل شاشه اللابتوب جابها على جنب، تعال اقعد. تعال اقعد دي تخلي انشف بنطلون مبلول. فانا رحت جاي اللي هو ايه حاضر، رحت قاعد. قال لي والله كبرت يا خالد. قلت له ثانيه واحده، يعني هو حضرتك ما كنتش لاحظت الفتره اللي فاتت دي ما تسمعش عن ظاهره اسمها النمو، ان انا كنت عند وسط حضرتك بقيت عند كوعك كتفك وان شاء الله بقينا الحمد لله بنتحشر في الباب دلوقتي. فقال لي تمام يعني ابتدي ادور لك. تدور لمين؟ ادور لك، مش انت بتقول عاوز تتجوز؟ تدور ايه يا بابا؟ انا اقول لحضرتك ايفوني ضايع. انا بقول لحضرتك ان انا بفكر في الموضوع، حاسس انه قرب، بشوف حضرتك الموضوع بيمشي ازاي كده يعني. وبعدين انا مش عاوز حضرتك يعني تدور لي، انا عاوز حضرتك تديني الاسس والمفاتيح السليمه اللي انا بيها اختار الشخصيه اللي تناسبني وتناسب عقلي وبيئتي وتربيتي وكل الحاجات اللطيفه دي. فقال لي شوف يا ابني، حكم بقى، شوف يا ابني، موضوع الجواز ده عامل زي السفر. انت بتشتري التيكت سواء بقى بيزنس، ايكونومي، فيرست كلاس، انت حسب فلوسك. انا وامك مجرد بنديك التاشيره، بس خد بالك مفيش تاشيره مفيش سفر. قلت له طب انا حتى ما معليش مليم احمر يقعدني على جناح الطياره حتى. فقال لي طب بص انا موافق انك تتجوز. ايه؟ انا موافق انك تتجوز ما دام ما حلتكش اللقطه. فانا بقى ايه because I'm happy clap hello if you feel like a room out of room. وانا بقى ايه في وسط الرقصه بس بشرط. شرط ايه يا بابا؟ ربنا ما يجيب شروط. بشرط ايه؟ قال لي لما نروح نتقدم نقول لعيلتها اني اصرف عليك وعليها، تقعدوا معايا في البيت. لا طبعا مستحيل. قال لي طب هل انت شايف ان في اب ممكن يجوز بنته لحد بالطريقه دي؟ قلت له حطيت سبيرته على الجرح يا حاج. قال لي خد عندك مثلا مثال اختك الدكتوره، لو حد اتقدم لها مواصفاتك، طالب لسه بيدرس، هل هتوافق؟ هنا اجابتي عن بابا في السؤال ده يعني خساره من ناحيتين. من يا اما اوافقه وتطير فكره الجوازه لان انا اوريدي يعني مش مؤهل، او اني عرضه. وفي احتماليه كبيره قوي ان بيت ليلتي بتنفس على الاجهزه. فانا قلت لا بص يعني خلاص بقى ايه، انا بحب جسمي، خلينا كلنا ننام قطعه واحده النهارده مع بعضينا. فرحت انا قايل له لا طبعا لازم يكون جاهز ومسؤول لحاجه كبيره قوي زي دي. فراح قال لي شفت بقى لما تبقى جاهز لموضوع الجواز زي ده بكل امكانياتك وحاجاتك انا هكون اول مشجع ليك في موضوع زي ده. وبما انك لسه مش جاهز اتفضل يا حبيبي تلهي في مذاكرتك بدل الدي والاف اللي جبتهم لي الترم اللي فات. يا نهار اسود، ده افتكر. قلت له بابا لو سمحت انا راجل وطني وحضرتك دايما علمتني الوحده الوطنيه. كل درجاتي يحيى الهلال مع الصليب كلها سي بلس. سقفه للسي بلس بابا.
قال لي خلاص اما يبقوا هات ساعتها نبقى نتكلم في موضوع الجواز ده. انا هنا في المرحله دي حسيت ان بابا ايه وصل لمرحله الغليان وابتدى الموضوع يبقى فيه خطر على سلامتي الامنيه، فقلت شكرا يا بابا ميرسي جدا على وقت حضرتك وسوري جدا على التعطيل اللي انا عطلته لحضرتك ده، وطيران على الاوضه. خلاص بقى انا العمر مش بعزقك. دلوقتي بعد ما طلعت حسيت بقى باليأس الرهيب اللي انا فيه ده، رحت طالع الاوضه والبتاع اللي عامل زي الحبل ده يفضل نازل مني كتير. ثانيه واحده. فانا حسيت قلت خلاص بقى ما بديهاش، رحت رايح ايه شاري البدله اللطيفه اللي انتوا شايفينها دي، وقلت هتفضل عندي في الدولاب عشان اول لما يقولوا ايه هوبا يلا يا جواز اول واحد يكون رايح الفرحان على طول لابس البدله ورايح على طول. يعني انا حاسس ان انا عايز اتجوز، نداء الطبيعه بينادي، دي غريزه طبيعيه ربنا خلقها فينا نحن بني البشر عشان ما ننقرضش، نزيد في العدد ونملى هذه الارض الكره البتاع اللي احنا عايشين فيها دي. ف احنا معروف عننا الشباب ان احنا طايشين واحنا بننكر الموضوع ده مع اننا عارفين من جوانا، بس احنا لازم نقف شويه مع نفسنا ونفكر، نبطل طيشنا وهبلنا ده ونستخدم اللي فوق ده شويه في القرارات المصيريه والمهمه اللي في حياتنا، زي موضوع مهم قوي زي موضوع الجواز. ما نقدرش نتجاهل الاهالي لان هم هدفهم ايه في الحياه غير حضرتك، مصلحتك ودايما اللي يسعدك وكل الحاجات دي. هم اهم حاجه عندهم انت، ما حدش فاهمك ولا عارفك ولا حاسك قدهم، لان هم بالظبط هم اللي خلفوك، اللي اتوا بيك الى هذه الدنيا. فهم انت بالنسبه لهم التفاحه اللي طلعوا بيها من هذه الدنيا. فانا يمكن اظن ان هم واجهوا نفس هذه المشكله مع اولياء امورهم، ويمكن ما يكونش نفس الرد الحواري اللي حصل بيني وبين ماما ده او بين بابا وماما، يمكن يكون حصل الله اعلم بقى ضرب حبس، لا كان بقى في حقوق اطفال ولا حقوق مراه ولا كل الحاجات دي كلها، محدش عالم اللي حصل. بس اظن في النهايه ان اهلهم وافقوا. اصل ما كانش اهلهم وافقوا ما كنتش انا هبقى واقف قدامكم كده بقول لكم المشكله دي، ولا حضراتكم هتكونوا اتولدتوا وتسمعوا اللي انا بقوله، صح ولا ايه؟ فانا كده عندي امل ان هم يوافقوا، وان شاء الله ما اضطرش ان انا اروح ارجع البدله دي، لان هم قالوا لي عندك 25 يوم ترجيع، فيا رب الموضوع يخلص على اخر الشهر، وشكرا لكم جدا.